خلي بالك وما تخليش قرينك يغير عليك، او بالاصح خلي بالك انك ما تبكيش قبل ما تنام علشان ما يحصلكش زي اللي حصل لطيف. قبل ما ابدا قصتنا النهارده يا صديقي، حابب ان انا اشكرك على الدعم بتاع الفيديوهات اللي فات، وانا مش طالب منك غير حاجه بسيطه بس وصغيره جدا، انك تشوف فيديو تضغط لايك. بس اضغط لايك على الفيديو وانزل تحت الفيديو صلي على النبي وبس كده. واهم حاجه تكتب لي رايك علشان استمر في تنزيل القصص. ويلا مطولش عليك فلنبدا. قصتنا النهارده يا عزيزي المشاهد حقيقيه، يعني كل اللي هقوله في القصه النهارده حصل بالفعل. صاحبه القصه بتقول: انا طيف، إنسانة وحيدة جدا من ناحية العلاقات، عندي اخوات كبار وأهلي موجودين والحمد لله، لكني بطبيعتي بحب العزلة وبحب أقعد لوحدي دايما. متخرجة من الثانوية العامة وما كملتش الجامعة، وده يمكن يكون السبب الرئيسي في كل اللي حصل معايا. أنا مدمنة مسلسلات وبحب الفيديوهات الطويلة جدا، يعني باختصار ما بحبش أتفرج على برامج السوشيال ميديا بتاعت اليومين دول. وفي يوم من الأيام شفت مسلسل وعجبني جدا، كان بيتكلم عن لعبة الشطرنج، وأنا مستحيل أفهم اللعبة دي رغم إني بحبها جدا وكان نفسي أتعلمها جدا، بس ما كانش في أي حد يعلمها لي، فكنت حاسه بعجز ان انا اتعلم اللعبه دي. المهم اندمجت مع المسلسل وكل حلقه تجر حلقه تانية وراها، لحد ما حسيت ان عايز افهم اللعبه دي اكتر علشان اقدر افهم المسلسل بشكل اعمق، خصوصا ان كنت حابه شخصيه معينه فيه. دورت على شروحات وحملت اللعبه وفعلا بدات اتعلمها. ما كنتش متوقع انها بالجمال ده، كميه تفكير وتخطيط واحترافية مش طبيعية. ومن هنا بدأت أفهم المسلسل أكتر وحبيته أكتر وأكتر. روتيني اليومي كان بسيط جدا ومفهوش أي حاجة. أصحى الصبح أعمل فطار وأقعد أتفرج على مسلسلات لحد قبل العصر، وبعدها أتغدى مع أهلي وأرجع أوضتي وأفضل ألعب على البي سي بتاعي شوية لحد العشاء. بعد كده أعمل أي حاجة خفيفة عشان أكلها وأتفرج على مسلسلات لحد ما أنام. لكن لما دخل مسلسل الشطرنج في حياتي الروتين بتاعي كله اتغير 180 درجة. رغم إن المسلسل كان قصير وخلصته بسرعة، بقيت مدمنة لعبة الشطرنج بشكل مرعب ومش طبيعي. كل يوم كنت بتعلق بيه اكتر واكتر، بس المشكله اني مش اجتماعيه خالص، فما كانش عندي اي اصحاب العب معاهم، فاضطريت ان انا اعلم اختي الصغيره اللعبه وبالعافيه كمان، وفعلا اتعلمتها وبدانا نتحدى بعض ونلعب كل يوم. ومع الوقت مستواي في اللعبه بقى احسن واحسن وبقيت متعلقه بيها اكتر. في يوم اختي كلمتني وقالت لي تعالي المكتبه اللي بذاكر فيها، عندي ليك مفاجاه وهتعجبك قوي. انا استغربت وقتها وقلت ايه المفاجاه دي؟ قالت لي تعالي بس ما تقلقيش. وفعلا رحت ودخلت المكتبة، ولما شفتها قالت لي تعالى معايا الدور التاني. رحت معاها ولقيت صالة كبيرة قوي وفيها اكتر من 15 ترابيزة شطرنج، وكل واحد بيتحدى اللي قدامه. عيني حرفيا كانت بتلمع من الفرحة، فضحكت وقتها وبصيت لاختي وقلت لها يلا بينا نلعب. قالت لي لا انا مش فاضية، عندي امتحان ولازم اذاكر، روح انت دور على حد تلعبوا مع بعض. طبعا هي كانت عاملة كده متعمدة علشان ابقى اجتماعية، لكن الحقيقة انا كان عندي رهاب اجتماعي فظيع. المهم الموظفة جت وقالت لي تحب اسجل اسمك؟ قلت لها اه، بس هلعب ضد مين؟ قالت لي دي تدريبات للبطولة اللي بنعملها، فسجلي اسمك وهتلعبي حسب الدور. وفعلا سجلت اسمي وقعدت مستنية دوري، وبعد شوية الموظفة ندهت عليا وقالت لي ان في حد يتحداني. قعدت على الكرسي وكنت متوترة جدا، بس من كتر الرهبة عملت حركات غبية وخسرت الجيم بطريقة سخيفة جدا. الغريب ان الولد اللي قدامي ما ضحكش عليا، بالعكس قال لي يلا نادي الجيم تاني. وفعلا لعبنا تاني وبرضه خسرت بنفس الطريقة السخيفة، وللمرة التالتة انا اللي طلبت منه ان احنا نعيد الجيم. وفعلا عدنا الجيم تاني، بس المرة دي طولنا اكتر من المعتاد واستمرينا حوالي 40 دقيقة. كل حركة كان بيلعبها كنت ببص في عيونه واحاول افهم هو بيفكر في ايه، والعكس انا كنت فاكر ان هو بيبص في عيونه عشان يشوف انا بخطط في ايه ويفوز. لكن الحقيقة ان انصدمت ان هو كان معجب بيا. ايوه يا صديقي زي ما سمعت، هو كان معجب بيا، ما كانش بيبص لي كده وفي الفراغ، لا. بعد ما خلصنا الجيم فزت عليه، فقال لي مستواك احترافي جدا وضروري نتحدى بعض بكره. ضحكت وقلت له ضروري يعني؟ قال لي اه، اي وقت هتيجي فيه نتحدى بعض. قلت له ان شاء الله على المغرب. ورحت البيت وانا مش مصدقه اني بقيت محترفه وفزت بالطريقه دي. تاني يوم رحت المكتبه ولقيت الولد مستنيني هناك على الترابيزه، قعدت وسلمت عليه وبدانا اللعب. استمرينا على هذا الحال 5 ايام ورا بعض، انا كسبت 3 مرات وهو كسب مرتين. وفي يوم كنا بنلعب فيه طولنا قوي قوي قوي، واختي قالت لي يلا انا هروح البيت عايزه تيجي معايا؟ قلت لها لا روح انت، انا هنا خلص التحدي ده وهروح على طول. قالت لي ماشي. المهم الولد قال لي انا عندي استراتيجيه هتفيدك دايما. قلت له ايه هي؟ قال لي هعلمها لك بس هي محتاجه شرح مفصل، والمكتبه هتقفل دلوقتي، انت هتيجي بكره؟ قلت له لا بكره مش هقدر اجي، اصل عندي عزومه. بس انت ما وضحتش لي التفاصيل. تمام، انت ممكن تدي رقم تليفونك وانا ابعت لك الاستراتيجيه. فقلت له ماشي مفيش مشكله، واديته رقمي. وهنا بدات حكايتي مع قريني اللي بيغير عليا.
رجعت البيت وبعد شوية بعتلي رسالة وقال لي فيها ازيك عامله ايه. رديت عليه برد سطحي جدا، وبعدها بدأ يشرح لي الاستراتيجيه خطوه بخطوه، وكان شرحه ممتاز. ففعلا اندمجت معاه، بس الشرح جاب شرح والكلمه جابت كلمه يا صديقي. واكيد انت عارف اللي حصل بعدها، ما تعرفش؟ انا هقولك. بعد ما اتكلموا كتير في وسط الكلام خلاها مدمنة شطرنج بمعنى الكلمة، وبدأ يحكي عن حياته، فبدأت هي كمان تحكي عن حياتها، وحست ان هي مرتاحة ليه بطريقة غريبة. بتقول عرفنا عن بعض اكتر واتفقنا نلعب بعد يومين، وفعلا خلصت المحادثة على كلمة على ميعادنا. بعد يومين بعت لي رسالة بيفكرني بميعادنا. استغربت من شخصيته وانه ازاي كان بيتكلم بحماس اول يوم، وبعدين فجأة بقى هادي ومش مهتم غير باللعب وبس. طبعا عجبني غموضه الغريب، واتقابلنا في المكتبة، لكن المرة دي كنت لوحدي من غير اختي. لعبنا كذا جيم، بس المرة دي كنت بتكلم اكتر من التركيز في اللعب، والمرة دي حسيت انه معجب بيا اكتر من الاول، وده كان مخليني متوترة، بس ما كنتش عايز ابين اني خايفة. خلصنا اللعب، لكن المرة دي ما حددش ميعاد تاني ان احنا نتقابل فيه، وكأنه مستنيني انا اللي اسأل امتى هنتقابل تاني. الشخص ده كان اكبر مني ب3 سنين، ما اكدبش عليكم فعلا عجبني بشخصيته، ومن وقتها بقينا بنتكلم طول الوقت، وتعمقنا اكتر في حياتنا، والحكايات بقت ما بتوقفش، وكأن كل واحد فينا وصل للي كان عايزه. عدت اسابيع وبعدها اتفقنا نلعب جيم، وفعلا رحنا المكتبة، بس المرة دي كانت كأنها خروجة غرامية، مش رايحين نلعب جيم خالص. رجعت البيت وبقى هو روتيني اليومي، بنتكلم طول الوقت، بقيت عارفة كل تفاصيل حياته، وهو كمان يعرف عني كل حاجة. عدت سنة على علاقتنا، ووعدني ان هو يتجوزني. غير شخصيتي تماما، من البنت انطوائية لبنت اجتماعية بتحب الحياة، متفائلة جدا. دخلت المعهد وبدأت ادرس بسببه، وطور حياتي بطريقة مش طبيعية. كنت مستنيه اليوم اللي هو يخطبني فيه، خصوصا انه وعدني كذا مرة، وكنت شايفاه راجل بجد. كنت شايفة كلامه حقيقي، وان هينفذ كل كلمة بيقولها لي. لكن يوم بعد يوم بدأ يتغير عليا، وبقى بارد في كلامه، وردوده بقت على القد. بقيت بتضايق باسلوبه، وكنت بعيط من تصرفاته. كنت بتصل بيه عشان افهم السبب، لكنه كان بيرد ببرود او يزعق في وشي. انا اللي كنت متفائله وحاسه ان حياتنا هتتغير لما نتجوز، بس فجاه بقيت مش فاهمه هو ازاي اتغير معايا كده، ومين اللي دخل حياته وخلاه يتعامل معايا بالشكل ده. كنت بعيط ليل ونهار، نفسيتي تتدمر بسببه. بطلت اكلمه خالص، ما كنتش برد عليه، بس فجاه لقيت نفسي بتصل بيه واقول له ممكن اكون غلطانه، خليني اعتذر، يمكن الامور ترجع زي الاول. الشخص ده كان جزء من حياتي، بقى روتيني، وما كنتش متخيله يومي من غيره. لكن زي ما بيقولوا اي علاقه بدايتها ما ترضيش ربنا نهايتها مش هترضيك. الموضوع اثر على حياتي، وبقيت كل يوم ببكي قبل ما انام، لحد ما في يوم بعد اسابيع كلمني وقال لي انت عملت ايه في حياتي؟ حسبي الله ونعم الوكيل، دمرتيني. وبعت لي صوره رجله محروقه تقريبا من الدرجه التانية، وصوره لايديه وعليها جروحات وحفر غريبه ومرعبه. قلت له ايه اللي حصل وايه اللي دخلني؟ قال لي كنت نايم وحلمت بشخص نسخه منك بالظبط، كان بينتقم مني، ولما صحيت لقيت الحروق دي على رجلي ومنظري بالشكل ده، وكدمات وضرب على جسمي كله. قلت له والله ماليش دعوه وايه علاقتي بالموضوع؟ لكنه رد بعصبيه وقال لي بعيد عني، ربنا يدمر حياتك زي ما دمرت حياتي. قفل في وشي وفضلت اعيط طول الليل. وبالليل وانا نايمه فجاه صحيت وكنت مخنوقه مش قادره اتنفس. حسيت بكتمه مش طبيعيه. حاولت افوق ورحت الحمام اغسل وشي. فجاه لقيت نفسي بستفرغ دم وما كنتش فاهم السبب. بصيت في المرايه لقيت وشي شاحب وكنت بردانة بطريقة مش طبيعية. روحت لأمي وأنا بعيط، لكنها هدتني وخلتني أنام تاني من غير ما أحكي لها أي حاجة عن اللي حصلت. ركز بقى معايا، لأنه وأنا نايمة حسيت إن في حد قدامي ومجبورة إن أنا أبص ليه، بس لما كنت بركز ما كانش في حد فعلا. لكن صدقني أنا ما كنتش قادرة أشيل عيني من المكان ده لحد ما دخت ونمت. وحلمت حلم غريب جدا. حلمت إني بلعب شطرنج بس مش بجنود، كنت بلعب بعقارب. العقارب كانت بتقرص في ايدي وكنت بحس بألم فظيع جدا، بس كنت مجبورة اكمل اللعب. وطبعا المفاجأة ان اللي كان بيتحداني قدامي كان هو نسخة مني بالظبط، بس راجل. فجأة أشار بصبعه على زاوية المكان وبصيت لقيت الشخص اللي كنت معاه في العلاقة مربوط بحبل ضخم وبقه متغطي بقماشة سودة، حواليه تعابين ورجليه في طشت من النار. صحيت طبعا مفزوعة، وايه الحلم اللي انا حلمته ده يا ربي؟ كنت مستغربة طبعا. كنت عاوز اقول لامي بس خفت تتعصب عليا، خصوصا ان عيلتنا محافظة وما بنحبش موضوع العلاقات ده او العلاقات العاطفية عندنا في العيلة. فقررت اقرأ اذكاري وارجع انام. لكن لما نمت رجعت حلمت تاني، والمرة دي نسختي التانية كان معاه مقص وجرح ايدي ودخل صباعه جوه الجرح واخد من دمي اللي في ايدي وبدأ يكتب على ورقة وهو بيبتسم. وانا ما كنتش شايفه هو بيكتب ايه، بس لما خلص
نفس الكتابة من دمي رفع الورقة وخلاني اقرأها، ولقيت مكتوب فيها بالدم: انت ليا انا وبس. صحيت مفزوعة وفضلت أعيط على حالي، وجريت على أمي وحكيت لها كل حاجة من الأول للآخر. قلت لها بصي كدمات رجلي وجسمي عاملة إزاي، ولما جيت أوريها لقيت نفس الجروح اللي كانت في الحلم هي نفسها اللي في إيدي موجودة بجد، وكانت بتوجعني بطريقة فظيعة وكنت بعيط من الألم. أمي بدأت تقرأ عليا، بس قبلها زعقت لي عشان موضوع العلاقات ده. قلت لها يا ماما أنا عارفة إن أنا غلطانة، بس شوفي لي حل بالله عليك، أنا هموت من الألم. أمي حكت لأبويا عن الموضوع فجاب لي شيخ يقرأ عليا، وفعلا بدأ يقرأ، بس كنت محتاجة أكتر من جلسة على أيام متفرقة. في اليوم التاني الشيخ اتصل بابويا وقال له: يا أبو طيف، بنتك موضوعها صعب جدا وأنا آسف مش هقدر أكمل القراءة معاها لأني تعرضت لتهديدات. أبويا انصدم من كلامه وقال له: طيب اديني رقم شيخ تاني. وفعلا الشيخ اداله رقم شيخ تاني، والشيخ ده جه وفضل يقرأ عليا لمدة يومين. بس في اليوم التالت اتصل بابويا وقال له: انا اسف مش هقدر اكمل، مراتي طلبت مني الطلاق وبيتي بيتدمر بسبب بنتك، الموضوع صعب قوي. قال ان مفيش حل غير ان اقرا سوره البقره كامله 3 مرات يوميا. ابويا اجبرني على القراءه، بس والله ما كنت عارف اشوف الايات اللي مكتوبه، وكنت بتعذب جامد وانا بقرا، وكنت بتقيأ كتير، وكل يوم بحلم بكوابيس مرعبه، واهلي بقى عندهم رعب بسببي ومني. لحد ما في يوم وانا بقرا سوره البقره قدام امي فجاه اغمى عليا وحاولوا يصحوني بس ما قدروش، فودوني المستشفى. حالتي كانت خطيره جدا ودخلوني العنايه المركزه، وكنت بين الحياه والموت خلاص.